أولا أنا برحب بكم في دير أنبا مقار، وربنا يجعلها عادة ما تقطعش على مدى السنين. أنا جالي سؤال من واحد من حضراتكم، كان يوم السبت 31 مايو الماضي، بيقول في سؤاله وهو ذو شقين: هل المفروض أن تصلى قراءات الأحد السادس من الخمسين المقدسة أم قراءات عيد دخول المسيح أرض مصر؟ والشق الثاني من السؤال: الألحان، هل نرتل ألحان القيامة والصعود أم ألحان دخول المسيح أرض مصر؟ وأنا أجبت على سؤاله بإجابة مختصرة جدا، ولكن أود أن أنا أشرح هذا الأمر لحضراتكم بالتفصيل. فيما يختص بالقراءات، قراءات آحاد الصوم المقدس الكبير لا يمكن استبدالها، لأنها مرتبة بطريقة ملهمة، حيث تبدأ هذه القراءات، إذا استثنينا قراءات الأسبوع الأول من هذا الصوم، تبدأ بحديث الرب عن الصوم والصلاة والصدقة، ثم صوم الرب وصلاته 40 يوم في الجبل من أجلنا، وتنتهي بدخول الرب إلى أورشليم ليصلب من أجل فدائنا. أما قراءات الخمسين المقدسة فتدور كلها حول قيامة الرب من بين الأموات، حتى يوم عيد صعوده إلى السماوات، ثم عيد إرسال الروح القدس إلى الكنيسة في يوم العنصرة. لذلك يمكن استبدال قراءات أي أحد من الآحاد الواقعة بين عيد القيامة وعيد العنصرة إذا وقع فيها عيد دخول السيد المسيح أرض مصر، وهو العيد السيدي الوحيد الذي يقابلنا في هذه الفترة الليتورجية، كما حدث في يوم الأحد السادس من الخمسين المقدسة اللي وقع هذه السنة، سنة 2025، في يوم 1 يونيو 24 بشمس. هنا يمكن استبدال قراءات الأحد السادس من الخمسين المقدسة بقراءات عيد دخول السيد المسيح أرض مصر. أما عن إجابة الشق الثاني من السؤال، فهذه منطقة طقسية شائكة حدث بها تطورات مستحدثة نمارسها حاليا، ولم تشر إليها مخطوطتنا التي ظلت تدون حتى أوائل القرن العشرين للميلاد، وبالتحديد حتى سنة 1911 ميلادية. أنا بقصد به المخطوط رقم 118 سميكة 1036 المحفوظ بمكتبة الدار البطريركية بالقاهرة. فمخطوطاتنا، مخطوطات ترتيب البيعة حتى سنة 1911 بتقول كامتداد ثابت متصل لما تذكره مخطوطات ترتيب البيعة بدءا من القرن الخامس عشر الميلادي. وهنا أود أن أشرح هذه الجزئية كشاهد عيان، فقد كنت أصلي وأخدم في كنيسة السيدة العذراء مريم بطنطا عندما بلغت 12 من عمري، وظللت بها لمدة 21 سنة حتى دخولي إلى الدير.
الكنيسة دي هي أقدم كنيسة في طنطا، تأسست سنة 1875 ميلادية، وكنا قد احتفلنا بعيدها المئوي في سنة 1975 بحضور المتنيح قداسة البابا شنودة الثالث. فكنا نمارس الدورات الاحتفالية في الهيكل وفي أرجاء الكنيسة بدءا من عيد القيامة وحتى اليوم 39 منه. أما في عيد الصعود فكان المتنيح المعلم رشيد باقي مرتل هذه الكنيسة يرتل لحن أفريقيا في وألحان الصعود وهو واقف في مكانه بدون دورة احتفالية لا في الهيكل ولا في أرجاء الكنيسة، وهو نفس ما نمارسه في الأحد السادس من 50 المقدسة، وهو على ما أتذكر كنا بنمارسه أيضا في باكر عيد العنصرة، حيث نرتل ألحان القيامة والصعود معا ونحن وقوف في أماكننا بدون دورة. ظل هذا الطقس قائما حتى أوائل الثمانينيات من القرن العشرين، حتى دخولي للدير. يعني كان أسقف الإبرشية آنئذ هو المتنيح نيافة الأنبا يؤنس أسقف الغربية السابق، هو أسقف كنائسي من الطراز الأول، وبقول كده كشاهد عيان عايشته قرابة 12 سنة متصلة. بعد دخول الدير توفر لي كما كبيرا من مخطوطاتنا اللي بتشرح طقسنا القبطي القديم، سواء من مكتبة الدير أو من متاحف ومكتبات العالم. وبدراسة متأنية لهذه المخطوطات امتدت لحوالي 40 سنة عرفت منها أنه لا ذكر لأي دورات احتفالية لا في عيد الصعود ولا في الأحد السادس من 50 المقدسة ولا في باكر عيد العنصرة، إذ تكتفي بذكر ترديد ألحان القيامة والصعود بعد الإبراكسيس بدون أي إشارة إلى دورات احتفالية لا في الهيكل ولا في أرجاء الكنيسة. وبعض هذه المخطوطات تذكر صراحة ما يلي: تقال ألحان القيامة والصعود ونحن وقوف في أماكننا. ويبدو أن الملاحظة دي قالها ناسخ هذا المخطوط لما ظهر قدامه أن بعض الكنائس بدأت تعمل دورة احتفالية. كانت البذرة التي ألقيت وتغير بسببها الطقس في هذه الجزئية هو ظهور كتاب خدمة الشماس والألحان في أول طبعة له سنة 1938 بمعرفة جمعية نهضة الكنائس القبطية الأرثوذكسية المركزية بالقاهرة. فبمرور السنين تغير الطقس الذي ساد طيلة هذه القرون الطويلة، إذ جاء بالكتاب المذكور تنبيها طقسيا في شرحه لطقوس صلوات عيد الصعود تحت عنوان ما يقال في الدورة أيام الآحاد بعد خريستوس أنستي. هو بس زود كلمة في الدورة، حيث يشرح الكتاب أن هذه الدورة الاحتفالية تكون في يوم عيد الصعود وفي يوم الأحد السادس من 50 المقدسة وفي يوم عيد العنصرة، بدون أن يورد أي مصدر نقل عنه
هذه التعليمات الطقسية الجديدة. ومن المعروف أن الدورة الاحتفالية بقيامة المسيح في أرجاء الكنيسة هي تعبير طقسي بديع عن ظهورات الرب المتكررة له، والتي تؤكد قيامته من بين الأموات. هذا هو سبب ومعنى هذه الدورات الاحتفالية طيلة 39 يوم من القيامة، أي قبل صعوده مباشرة إلى السماء، وهو ما تمارسه حتى اليوم الكنائس البيزنطية. وهنا بيتبادر إلى الذهن سؤال، هو ما هو المفهوم الليتورجي لدورة احتفالية في عيد الصعود، أو لدورة احتفالية في الأحد السادس من 50 المقدسة، أو لدورة احتفالية في باكر عيد العنصرة؟ وإن كنا قد عرفنا سبب الدورة الاحتفالية في أرجاء الكنيسة في خلال 39 يوم من عيد القيامة، فما هو معنى دورة احتفالية في الهيكل فقط في عيد الصعود، حتى إن كان الهيكل هو السماء عينه؟ لذلك فأعود لأجيب عن السؤال السابق ذكره في كلمات موجزة جدا. في هذا الأحد السادس من 50 المقدسة نرتل ألحان القيامة والصعود، ثم نقرأ قراءات دخول المسيح أرض مصر، وبعد قراءة فصل الإنجيل المقدس نرد بالمرد الخاص بدخول المسيح أرض مصر. وفي أثناء التوزيع وعند ترتيل المزمور 150 بنقول مرة بمرد الصعود ومرة بمرد دخول المسيح أرض مصر على التتابع حتى نهاية المزمور. هذا ما مارسناه في ديرنا في هذا اليوم المقدس، بانتظار تقنين طقسي يصدر رسميا من الكنيسة بخصوص هذا الأمر.